دخلنا للمركز، كانت اول مرة ساعة ندخلوا للمركز وكنا des mineurs 15 15 17 سنه. انا ومرام sûr اول مرة ندخلوا للمركز. رامي صارت له مشكلة قبل وهو يصور دخل المركز، اما كانت اول مرة لينا نحن. دخلت نالول ورايا مرام ورامي من تالي، هز trépied على كتفه والكاميرا وداخل هكا يتمشى، وال hall كان فارغ هكا متاع المركز، فما juste عاونة في الاستقبال قاعدة تتفرج في التلفزة، ما فما حد. et tout d'un coup نسمعوا تكبس.